السلام عليكم. الفيديو اللي فات في فترة قصيرة جدا جاب 3 اضعاف المشاهدات اللي المفروض يجيبها اي فيديو في القناة، والحمد لله ان الفيديو عجبكم والقناة كل يوم بتكبر اكتر بيكم، واتمنى ان اقدر اعمل فيديوهات احسن وتعجبكم اكتر. وخلينا نكمل في السلسلة اللي بدأناها الفيديو اللي فات، واللي هي تجميعة كمبيوتر كاملة، بس المرة دي جايب لكم جهاز بسعر ارخص. والفيديو دوت هيكون عن جهاز كامل للجيمنج بسعر 2500 جنيه، شاشة 75 هرتز، وجهاز يقدر يشغل العاب الشوتر من غير ما يكون فيه دروب فريمز، وتقدر تستمتع باللعبة مع كيبورد وماوس وسماعة جيمنج، كل دوت ب 2500 جنيه. خلينا نبدأ بالقطع، وانصحك تشوف الفيديو للاخر لان جايب لك 3 كروت شاشة مختلفين، يعني تضمن انك هتلاقي واحد منهم على الاقل، وهيكون في تجربة لاكتر الالعاب المطلوبة في اخر الفيديو. خلينا نبدأ بالشاشة من اتش بي اسمها LA 1951 جي، سعرها 375 جنيه. الشاشة 75 هرتز وبدقة عرض 1280 في 1024، ونوع البانل تي ان، تعتبر نفس الشاشة اللي اتكلمت عنها في الفيديو اللي فات بس بحجم اصغر. ولو انت عايز شاشة 22 انش هات شاشة LA 2205 WG، بس هيكون سعرها 450 جنيه. مفيش فرق بين الشاشتين غير الحجم بس. هسيب لك لينك الشاشتين في الديسكربشن، هتخش على الصفحة وهتدوس على اتصل بالبائع، هيطلع لك رقم المحل تكلمه تشتري منه، او ممكن تنزل تشتري من اي محل جنبك بيبيع شاشات كمبيوتر. انت معاك السعر واسم الشاشة وكل حاجة، اختار اي حاجة انت عايزها من الشاشتين. بس زي ما قلت لك انا هختار في جهاز النهارده شاشة ال 375 جنيه عشان ما اخرجش عن الميزانية. تاني حاجة وهي البندل اللي مش مصدق لحد دلوقتي سعرها، والبندل فيها كيبورد ميكانيكال RGB من اولى اف 258 مع ماوس RGB من اولى اس 20 وسماعة RGB من اولى اس 602 وماوس باد من لوجيتك، كل دوت بسعر 425 جنيه. وعشان تعرف ليه البندل ديت سعرها كويس جدا، انا من 6 شهور تقريبا اشتريت الكيبورد دوت بس بسعر 400 جنيه، لكن انت واخد كل حاجة هتحتاجها في تجميعتك بسعر 425. عشان كده البندل ديت عظمة وسعرها كويس جدا بالنسبة للقطع. هسيب لك لينك تشتري منه البندل في الديسكربشن. اخر حاجة بقى البي سي اللي هتشغل عليه الالعاب، وهو بالظبط نفس الجهاز اللي قلت لك عليه في تجميعة ال 1700 جنيه، بس في تغيير في المعالج وكارت الشاشة. وخلينا نعيد القطع تاني عشان لو حد ما شافش الفيديو. اول حاجة معالج i3 2120 بسعر 225 جنيه. لو تفتكر في الفيديو اللي فات انا قلت لك i3 2100 وكان سعره 200 جنيه، انت هتدفع 25 جنيه هتاخد اداء احسن، مش هيبقى فرق عالي جدا، بس هو انت اخدت اداء احسن ودفعت بس 25 جنيه. والمعالج دوت مع اي كارت من الثلاثه اللي هقولهم لك في اخر الفيديو هيدي لك اداء عالي جدا بالنسبه للسعر، وهتقدر تشغل كل الالعاب اللي هتشوفها في البنش مارك في اخر الفيديو. مع ماذر بورد اتش 61 سعرها 350 جنيه. احسن حاجه في الماذر بورد ديت ان انت تقدر تحدث لحد معالج i7 جيل ثالث، يعني هيكون مفتوح لك بعد كده ان انت تحدث زي ما انت عايز في الكارت والمعالج عشان تاخد اداء احسن. ثالث حاجه 6 جيجا رام، 4 جيجا رام ب 250 جنيه و2 جيجا ب 175، والبنش مارك اللي هتشوف في اخر الفيديو هيكون على 4 جيجا رام، يعني توقع ان انت هتاخد اداء احسن مع 6 جيجا رام. رابع حاجه هارد 500 جيجا تحط عليه الالعاب والويندوز والحاجات اللي انت هتحتاجها، سعره 150 جنيه استيراد. خامس حاجه باور 300 واط بسعر 300 جنيه، بيبقى مخلوع من كيس استيراد، وهيشغل لك الكروت اللي هقولها لك في اخر الفيديو من غير مشاكل. سادس حاجه وهي الكيس، هات اي كيسه تلم لك التجميع وخلاص، حتى لو شكلها وحش. كيسه بحدود ال 50 جنيه هتكون كويسه جدا، وزي ما قلت لك هي مهمتها بس ان هي تلم لك التجميعه، وفي التجميعات اللي سعرها قليل مش مهم الشكل، اهم حاجه ان التجميعه تكون اداءها كويس. وبعد كده لو حبيت تطور وتنقل القطع في كيسه RGB اعمل كده، بس اهم حاجه ان انت تبدا بحاجه قليله عشان ما نخرجش على الميزانيه. اخر حاجه بقى وهي الكروت، وركز هنا لان في 3 كروت قريبين من بعض جدا في الاداء، هرتبهم لك من الاحسن للاقل بالنسبه للسعر والاداء. اول حاجه GTS 450 سعره 400 جنيه. الكارت دوت بالنسبه لسعره اداؤه كويس جدا، مشكلته الوحيده ان هو مش متوفر بشكل كبير، عشان كده لو ما لقيتهوش ممكن تروح للكارت الثاني R5 240 سعره 350 جنيه، وموجود منه كتير جدا في المحلات اللي بيبيعوا مستعمل. وفي حاله انك ما لقيتش الكارت دوت ممكن تروح للكارت الثالث وهو الGT 640 سعره 500 جنيه. يبقى كده بالترتيب GTS 450 وبعده R5 240 وبعده GT 640، يبقى انت كده معاك 3 كروت اكيد هتلاقي واحد منهم. وفي حاله ان انت جبت الGT 640 هتزيد عن ميزانيه التجميعه، وعشان نفضل في الميزانيه اللي احنا محددينها عملت البنش مارك على كارت R5 240، ودلوقتي قدامك البنش مارك للالعاب المشهوره. وزي ما انت شايف الجهاز كويس جدا كبدايه ليك في الجيمنج، وكمان توقع اداء احسن من 5 ل 10 فريمات لو جبت كارت GTS 450. وما تنساش ان انت تقدر تطور بعد كده وتجيب معالج احسن وكارت شاشه احسن. وبس كده، اتمنى يكون الفيديو افادك وعجبك. سلام.